على البنات كي دايروا الغزالات ديالي كي دايرين لاباس عليكم بعدا. شكرا لكم البنات اللي كاين عندي في الانستغرام، انا فرحانه بكم. كتفاجئوني. عرفتي اش باغا نقول لكم؟ عرفتي الفيديو اللي حطيت لكم ديال اخر وصفه طبيعيه، جاوني ميساجات حديت الانستغرام. عرفتي قلت قلت اش واقع؟ انا نسحب ولا وقع شي حاجه زعما؟ يعني فرحت بزاف بزاف بزاف. البنات اللي كاين اللي فيكم استعمل ديك الوصفه ديك الساعه اللي ملي حطيتها لكم، لان المكونات ديالها موجودين في البيت، وفرحتوا بزاف والنتيجه عطات الحمد لله. يعني حسيتو يعني كاين واحد شنو نقول لكم؟ انا باش ما نكونش مبالغه وتكون واحد الهضره فيها ديال المبالغه، انا ما كنحملش المبالغه في الحاجه زعما. كنتو راضي على النتيجه ديال الوصفه، هذا هو اللي باغا نوصل لكم. راضي على النتيجه ديال الوصفه وكنشكركم حتى انايا، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. وغادي نبدا لكم اليوم بالوصفه ديال تساقط الشعر. زوينه هاد الوصفه هادي، كتحفز لينا البصيله. كاين الناس يكون عندهم مشاكل داخليه او نقص المعادن مثلا، نقص في الحديد، او مشاكل صحيه مثلا. نعطو غير مثال الغده الدرقيه الى غير ذلك. فانا كتجربتي اللي زعما كان ولات في الوقيته ديال في الحمل. ماشي في الوقيته ديال، كتكون في الوقيته ديال الحمل اولا في الوقيته ديال الرضاعه، تيكون واحد تساقط الشعر. انا دزت منه وعانيت منه وما خديتش وما استفدت من النتيجه حتى لدابا. شتي واخا يكون عندنا مشاكل صحيه او هذا ما نهملوش، وحنا كنعالجوا مشكل في الداخل ونفس الوقت كنديروا واحد العنايه من برا. هذه خذوها مني نصيحه، سواء البشره ديالكم سواء الشعر ديالكم. عندك مشكل نعالجو من الداخل ومن برا، يعني لان السبب ديالو يكون من الداخل، ولكن العنايه تتكون من برا. فاش ما نخليوش صافي غير كل حاجه ترمى. فكل شيء كاين عندنا في هذه القرعه هذه، لان فرحانه غنشارك معكم هذه الوصفه هذه. مكونات ديالها ساهلين. الا ما عندكش واحد المكون او جوج من هاد المكونات ماشي مشكل، ما غاديش نتخاصموا، استعملي اللي عندك. هادشي اللي كاين. غادي نخليكم مع الوصفه ونرجع معكم. بنات المقادير كلها هي هذه، وانا غنشرحها لكم باش نقول لكم تقريبا الكميه واشنو غيخصني من بعد. انا غنشرح لكم باش نبين لكم حويجات. المهم فيهم حتى الشرح. هنا عندي القرنفل، غادي تشوفوا هادشي كلشي راه غير شويه شويه شويه، راه شويه كافي لواحد الكميه ديال الزيت اللي غنقول نوريكم. هنايا تا هو غير شويه، تقريبا نقول معلقه صغيره ما كاملاش ديال القرنفل البنات. هنا الزعفران شعره، شتو هو هذا؟ ها هو صغيور، تقريبا درت شي 4 ولا 3. عرفتي علاش؟ لانه هنايا باقي ليا شي صغيبات، شي شعيرات قلت لكم صغيبات هنايا، لانه كنت حاطه كلشي داكشي مجموع في هذا الصحن هذا وفرقتهم. قلت لكم باش نشرحهم لكم ونوريكم. هذه شنو هي؟ هذه هي بودره الورد. ماشي ضروري تكون عندكم، ولكن الا عندكم ديروها. ماشي ضروري، ماشي ضروري اي عنصر من هاد العناصر. الا ما عندكمش ماشي مشكل، خايب هو بلاش. هنايا عندي قليل هذا ديال اكليل الجبل. هذا هو السكينجبير، ولكن خليته تيبس. كنت خليته طري وكتخليه تحطيه فواحد البلايصه مثلا كيبس. المهم سكينجبير. هذه الحبه السوداء، يعني داك بحال قلنا الصانوج. هذا الصانوج. الحبه السوداء تتكون اللون ديالها شويه لامع وكبر من هذه الحبه هذه. الا عندك الحبه السوداء مزيان، الا ما عندكش تستعملي الصانوج. هذا الورد. هذا الورد تقريبا 2 4 6 تقريبا الحبات، الا زدتي كاع 8 ماشي مشكل. عندي هنايا الحلبه. هذه الحلبه انا ماذا بيا نشدها ندقها شي شويه، ندقها شي شويه، و يعني تقريبا معلقه صغيره. هنايا عندي هذا لافندل اولا هي سميتو الخزامه البنات. تقريبا نديروا معلقه كبيره عامره، معلقه كبيره تقريبا. هذه هنايا عندي النعناع يابس البنات. هادشي كلشي يابس، ما عندي شي حاجه اللي خضراء نهائيا. الله يرضي عليكم، اي حاجه درتوها ديروها ليا يابسه باش نتفاداو البكتيريا ما تكونش عندنا، لان بينا ندير داكشي طبيعي. هذه الفلفله اللي كنمشيو عند العطار كنشريوها عنده. شفتوها هي؟ ما ديريش ليا عافاك، ما تقولوش ليا وفاء غندير الفلفله حلوه
اللي هي طريه، لا ممنوع طري. هذه راه ما حراش، هذه حلوه البنات، كتلقاوها عند العطار. شفتوها كي دايره. غنعاود ناكد، عطيت لكم الرضا ما ديروش ليا الحاجه اللي هي طريه. عندك يابسه ديريها، ما عندكش يابسه يبسيها اختي. تا هذا انا كان عندي طري ويبستو، خليتو غير في الدار واحد المده ويبس. هادشي اللي كاين. تقريبا غادي نديرو 3، ديري 2 اللي درتي. والزيت غادي نحتاج تقريبا واحد 250 مليلتر اولا 300 مليلتر. عرفتي غادي ندير هاد الزيت البنات، باش نكون واضحه معكم. وهاد الزيت غنخشيها في هاد القرعه هادي، راه خاويه كي دايره، خاويه ما فيها لا زيت لا والو، كانت فيها الزيت. وغنخليها واحد المده ديال 10 ايام حتى 2 الاسابيع، وكل نهار نحرك. الزيت درت نوار الشمس، الزيت نوار الشمس. علاش؟ ما بغيتش ندير زيت اللوز، ما بغيتش ندير خاصه زيت زرات الكتان، ممنوعه نهائيا في هذه الوصفات ديروها، لان الزيت حساسه ديما كنهضر لكم عليها. الزيت نوار الشمس تخلي هاد الزيت هادي، كتخلي هاد الفوائد هادو كيبقاو لينا في الزيت، يعني ما كتضيعش. وحاجه اخرى تاني غتستعملوا شي قريعه اللي اللون ديالها داكن، ماشي ضروري بحال هاد القرعه اللون ديالها داكن ديال الدجاج، ما ديروش ليها فيكم البلاستيك. ولا درتو قرعه بحال هادي مثلا، شي قرعه بحال هادي اللون ديالها ترونسبارونت، غادي تحتفظوا بها في البلاكار، ما تشوفش الاشعه ديال الشمس. باش هكا كنعرفوا شنو كنديروا. عندي هاد 2 قريعات تا هما خاويين، كانوا ديال السيرو هادو ديال. ملي غنسالي هاد المكونات هادو وغدوز واحد 2 الاسابيع، ما بين 10 حتى 2 الاسابيع، غادي نخوي شويه ديال الزيت هنايا. وحده غنعطيها واحد السيده صاحبتي، وهادي غنعطيها لمد صاحبتي، هما المانيات، بغيت نعطيها لهم، عندهم مشكل ديال تساقط الشعر وليا انا بطبيعه الحال. غادي نبقى شويه مشكل مع هاد القرعه هادي، فما شويه صغير، غادي نمشي معاه شويه دقه. وي صبعي ضحكت على راسي، صبعي بقى وحل. البنات راه واحد الحاجه ثانيه غنزيد الحريكه البنات دايره بحال النعناع. الحريكه غنسالي غنجيبها من لاكاف دابا وغادي نوريها لكم. عرفتي جاو عندي دابا الناس، ها هو القرص. شفتوا عندي في هاد القرعه قديش شنو هي القرص؟ كله القرص البنات هو الحريكه، والحريكه هي القرص. غادي نهز تقريبا واحد معلقه كبيره، وغادي نضيفها نحطها هنايا. هي عرفتي غادي تموتوا عليا بالضحك. واحد الصعوبه لقيتها مع هاد هنايا، ملي كنخشي تيبقى لي صبعي يبقى لي صبعي واحد. شوفوا راه كندير شحال انا خويت كلشي درتو، يعني كلشي خويتو، باقي الدنيا كلشي عامر. هذا مبغاش مع هنايا الفم ديال القرعه شويه ضيق، غادي نهرسها، غادي ندير لها شي بالموس نقطعها. وهذا غادي يعني نوريتكم، راه حتى الحبيبات غنرميهم، غادي ماشي نرميهم، غنحطهم عليه في القرعه، كلشي غندير في القرعه. بسم الله. انا غنخوي الزيت وغنسالي غنحركها ونخليها في البلاكار واحد المده ديال 2 الاسابيع، 10 الاسابيع قد ما خليتوها تكون احسن. نشوف غادي نزيد شويه مازال. غادي ديروا تقريبا تضيفوا البنات 250 مليلتر ديال الزيت. انا بغيت واحد الكميه اللي ليا انايا وكذلك الناس اللي بيصافيو. الله يجعل البركه. اما نتلف ونسد هذه نديرها في البلاكار اللي هي زيت، والمهم نخليه. لا ما نديرهاش. نشوفها نحطها هنايا شي بلايصه، نحطها هنايا. حبيبات ديالي، انا اللي كيهمني حاجه مهمه بزاف عندي، هي
كاين الناس، كاين فيكم اللي غيقول لي ما عنديش الفلفله. كيفاش غادي الفلفله البنات؟ في هذا الفيديو هذا خاصه راعيت بزاف ديال المعايير اللي بالنسبه لي انايا كنشوفهم وفهمتهم بانهم مهمين. هو انني من نحط واحد الحاجه ما تكونش ليا فيها البكتيريا. فهذه قبل ما تيبس، لان هذه فقدت الماء ديالها، اي فاكهه او لا اي خضر عندها فيها الماء، وهذه فقدت الماء ديالها ولكن بقات حافظه لنا على ديك المكونات ديالها. فانا بغيت نستافد منها. الماء مشى، الا خلينا الماء في الحاجه ودرناها مع الزيوت، فمع تدوز واحد المده كتكون فيها بكتيريا، او ديك البكتيريا عندها تاثير سلبي. مازال غنهضروا على الفطريات وعلى البكتيريا، كيجي بزاف الفيديوهات اللي جايين مفيدين بزاف بزاف بزاف، ولكن جايين مع الوقت. فاش نتفادى انا هذا المشكل هذا ونستعمل حاجه وانا مهنيه ضمير، يعني مرتاحه في الضمير ديالي، وكذلك عندي واحد الحاجه اللي غادي ما ترجعش عليا بالسلبيات ديالها. ف اي فاكهه مثلا او لا هذه فلفله نديرها في الفران تسخن، يعني الفران يكون على درجه الحراره مثلا تقريبا ديك 50 بحال هكذاك، او حتى تنطيب شي حاجه وكندخل الفلفله نكون قطعتها فاش تسهل تدخل على درجه الحراره باش تنشف في تنشف ليا داك الماء اللي فيها. قدرت تعاودوا الطريقه هذه واحد 3 مرات 3 ايام بحال هكذاك، كل مره كديروها في الفران وفي الاخر كتعطيك. اولا كتمشي تشري عند العطار، طريق احسن حاجه عند العطار. هذه ناشفه على من الشمس، يعني في ناشفه تكون درجه الحراره ديال يعني خاصه في الصيف وكتستعمليها. اما يا نستعملها طريه، انا ضد هذيك الفكره وما كتعجبنيش، لان دائما التعقيم النظافه هادو هما الاساسيات. عاد ندير نفكر في الوصفه الطبيعيه، يعني نفكر في هاد الحويجات اخرين. وصفه امنه البنات، نقول لكم الصحه والراحه. دابا انا غنخليها واحد المده ديال 10 ايام 2 الاسابيع، وقد ما كنخليوها قد ما كتزيان، ونحركوها وغادي غادي ندير منها نعطيها من الناس كيف قلت لكم، وغنشقق بها الشعر ديالي. كتشقي بها الشعر ديالك وكدير الماساج بحال هكذا، وحبذا لو انك تمشطي شعرك شويه لقدام، نهبطوا لقدام ونمشطوا باش نحرك الدوره الدمويه، وندير الزويته للشعر ونخلي واحد نصف ساعه تقريبا او لا 45 دقيقه، ومن بعد نغسل شعري بالشامبان. هاد الطريقه هذه استعملوها قبل ما تغسلوا شعركم. اش غنقول لكم؟ يلا سمحوا لي طولت عليكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون مفيد، وما تنساوش الحاجه تكون ناشفه فقدات الماء ديالها فاش نديروها في الزيت، لان هاد الوصفات كلهم طبيعيين ما تنديروا فيهم لا مواد حافظه لا شيء. يلا نهاركم سعيد، بسلام عليكم، تهلاو في راسكم.